ربي بس اليوم شيل المستحى عني، لان صار لي سنتين اقعد هنا بهذا المكان واقابلها وما اقدر اصارحها. يعني شو وقت ابقى انا استحي؟ بس شوية تطير المستحى عني. اخ بويا شلعت قلبي. اجت يوم ايش طالع اليوم؟ اليوم اصارحك جايك. السلام عليكم. معقولة خرسة ما سلم؟ السلام عليكم. شو السالفة غيروا السلام؟ خلنا نقول لها هلا، وهن يحبن الهلاوات هاي البنات. هلو. هلو. خرب، قالت لي هلو خرب عمي. زين ممكن نتعرف؟ لا مو ممكن. شكرا، انا اسمي عباس وانتي؟ هاي ايش بيك؟ مو قلت لك مو ممكن نتعرف؟ ها حلو، زين احب اتعرف عليك. زين انت وين بيتكم؟ وانت شو عليك؟ ها زين قريب علينا، احنا بالفرع الثاني. احب اتعرف عليك، انت يا برج. انت شو عليك يا برج؟ احب اتعرف يعني يا برج انت. برج الثور. حلو، وانا برج الهايشه. اشاقه وياك. لا زين ممكن هذا اخذ رقمك؟ شنو؟ لا مو رقم الاسعاف، لان حاجي دوم متخربط عندنا والله. زين اطلب الطلب اخير؟ اي قول تفضل. احب اتعرف عليك، يعني شيء ما بيها شيء يعني. مو قلت لك مو ممكن نتعرف؟ ليش ايش بيها فالول؟ ما بيها شيء، شوفيني شاب وانيق ومرتب ومبدل وهذا مرتاح يعني. ايه انيق، انت شاف شعرك اقرع. شبيده قرع؟ فالول يا ابو خريان شبينا؟ الحمد لله والشكر رب العالمين، الحمد لله والشكر. هذا الوقت الاقرع ما يعيش بالعراق. شبي بس بسيطة، انا اروح وارجع لك والا اتعرف عليك غصبا على راسك، بس انا اعرف وين رايح هسه. يا ابويا صدق كذب، انا يا اخذ الاحمر يا الازرق، يا اللي طلع شعري بساعة، كون واحد يطلع بيومين. ها شنو؟ ذن اخوات؟ شو اسمك انتي؟ لا مو اخوات، شو بالله؟ هذا مو حلو، ناخذ الوردي. عمو وين راح هذا الوردي؟ هلا عمو شلونك؟ تفضل. انت تفضل عمو، انت عندك شعر انا ما عندي اسرع والله. تدلل يا حبيبي، تريد شعر مثل شعري؟ بعيوني صار. استاذي انتم مركز اوجان؟ اي حبيبي احنا مركز اوجان وبالخدمه، قل لي. بروح ابوك عمو، يعني تقبلها انت صاحبتي اروح يما تعايرني تقول لي الى اقرع، يعني ايش بيه اقرع؟ والله كل شيء ما بيه. اريد شعر عمو يعني والله جايب وياي مشاطه اثنين، مشاطه اثنين جايب انا وياي بس كل يطلع لي شعر. صدق كذب، اليوم اخلي صاحبتك هي اللي تسحب وراك، تعالوا وياي. And now you've got yourself something funky. ممكن نتعرف؟ لا ما ممكن.